مساء الفل. ألف مبروك لنا الزملكاوية، بطولة كبيرة أوي أوي يعني للأهلي. وهارد لك الكابتن مدحت شلبي وتركي الشيخ وجماهير الأهلي والحكام وحكام الفار والناس دي كلها. خلاص. آه، بصراحة الأداء اللي اتعمل النهاردة مش متوقع، وأنا كنت متوقع احنا نشيل مثلا 3 4، يعني احنا داخلين كده الماتش نشيل 3 4، وده طبيعي بالنسبة للي حصل في الماتشين اللي فاتوا في أفريقيا. فالمؤشرات كلها كانت بتقول ان الاهلي هو اللي هيكسب وهيكسب بكتير، واللي حصل العكس، ان احنا كنا لازم ماسكين نفسنا الى حد ما الشوط الاولاني. واللي ساعدنا اكتر ان كولر ما استغلش فتحات خط النص اللي كانت موجوده عندنا في الشوط الاولاني. كان عندنا بهو في خط النص، لو كان عايز يدوس في خط النص شويه وفي قلب الدفاع كان هيروح بسهوله وهيروح كتير. ما عملش كده خالص، والف شكر ليه الصراحه، يعني هو ساب لنا الحته دي واكتفى كده وزي الفل لو عليه. فهو ده من اسباب ان احنا كسبنا النهارده كولر، ان هو بدأ يفوق ان خط النص اتاكل منه. الشوط التاني مش اتاكل منه، ما كانش هو فعل. يعني الشوط الاولاني اللي هو كان فعل، كان داس في خط النص وكان دخل في قلب الملعب، لكن هو ما عملش اي حاجه. هو كان رد فعل لما الزمالك مسك كوره الشوط التاني، فهو كان رد فعل لينا وحاول يمسك شويه. احنا اللي رجعنا الماتش كله هي اخر ربع ساعه. يعني اخر ربع ساعه لينا احنا مسكنا كوره وكنا ضاغطين على الاهلي وحلو قوي. الشوط التاني ماشي، احنا كنا احسن من الشوط الاولاني، بس بالذات اخر ربع ساعه. اخر ربع ساعه ونزول ناصر منسي والفلسطيني اللي عندنا دول اربك خط دفاع الاهلي. يعني كان واحد مريح، الجزيري كان عمال بيطلع بره ويستلم بره ويروح يمين وشمال وبتاع، ما كانش ضاغط عليهم في ال 18. فلما الاتنين دول نزلوا لعيبه صندوق ضغطوا على الاهلي، مع الغلط بتاع الباك الشمال بتاع الاهلي اللي حط الكرة بكعبه فاتقطعت وجات الجون. كل ده اربك الدنيا واربك لعيبه الاهلي، وزود الضغط شويه على الاهلي. انت كنت كسبان خلاص وخلاص الدنيا بتخلص معاك، لا ده نزل جاب جون من اول لمسه، الدنيا فتحت، بيضغط باتنين رؤوس حربه، فالموضوع كان صعب شويه. اللياقه البدنيه للفرقتين اصلا كانت خلاص خربت، الناس دي يعني خربت خالص يعني. فالموضوع مشي ناحيه البلانات، ومحمد عواد يعني هو ساعات ربنا بيكرمه كده في البلانات وساعات ربنا ما بيكرموش يعني. بس هو لو حد كان ركز مع عواد، والحمد لله ان هم اللعيبه ما ركزتش معاه، انه كان بتلاقيهم واحده شمال واحده يمين واحده شمال واحده يمين. فكويس ان لعيبه الاهلي ما ركزوش معاه، لو ركزوا معاه كان دخل كله دخل. فالحمد لله. بطوله صعبه قوي قوي قوي، وفي وقت صعب، وقت ان انت لسه عندك خارج من موسم صفر يعتبر، يعني ما عدا الكونفدراليه، وبتجيب لعيبه كام لعيب جديد بتجربهم، الدنيا بتمشي سنه سنه. فالف مبروك.